اذا ما دارتلكش البوراك مفرمج ومعسل ويتقرمش كيما هكا كاع ما تقولش عندي مرا نتاع دارو. سلام سلام، كي راكم؟ ان شاء الله قاعد تكونوا غاية وانتم تشوفوا في الفيديو نتاع نهار اليوم، ومرحبا بكم في قناتي. اليوم جيت نشارك معكم وصفه البوراك بال viande hachée، وصفه تجيكم بزاف بزاف بنينه، تجيكم تكتر بالبنه. وبالنسبة لهذه الوصفة تجيكم معسله مفرمجه، وال viande hachée تاعها ما يجيكمش ناشف. ديرونا like للفيديو، اللي ما يدير abonné نقول لك ديري abonné، فعلي الجرس هكا باش يوصلك كل جديد. وبالنسبة للوصفه، اول حاجة هنا في مقلاة نديرو شوية نتاع الزيت مع شوية نتاع الزبدة، نزيدو عليهم حوالي نص حبه بصل تكون متوسطه، ونقلوهم غاية في رحبه حتى نشوفوا بلي هذيك البصله نتاعنا دابت ولات لنا كيما هكا. موراها نزيدو عليها quantité تاع ال viande hachée، انا كنت درت normalement حوالي 400 غرام. نزيدو الملح ونزيدو الحرار ونعاودو نقلوهم تاني بنفس الطريقة حتى ال viande hachée تاعنا تتقلى لنا غاية وتولي لنا كيما هكا. نزيدو عليها quantité نتاع المعدنوس اللي كنا déjà قطعناها رقيقه، وزوج حبات نتاع البيض. هنا البيض راه رايح يخلي لكم ال viande hachée تاعكم تتلم وما تقعدش هكاك مفركته وما تجيكمش ناشفة. تما هاد الوصفة déjà راهي وصفه نتاع جدودنا بكري، كانوا يديروها كيما هكا، parce que كيما نعرفوا ال viande hachée كانوا يديروها déjà بال البوراك عفوا، كانوا يديروه كيما هكا بال viande hachée ويديروا له البيض. وبهاد الطريقة نزيدو شوية نتاع الفرماج. هنا الفرماج اللي كان عندك ديري، عندك شاف ديري شاف، عندك تاع الحبة هذاك الصغير ديري صغير. انا كان عندي تاع البيدو، صراحة هذا تاع البيدو يجي بزاف بزاف بنين في البوراك باش تلموا la farce نتاعكم به. كيما تنجمي تبدلي ال viande hachée بال poulet haché، صدر تاع الدجاج مرحي، تاني يجيكم بزاف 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 بنين. وزيدوا له الزيتون طاجين اللي تكونوا مقطعينه، نخلطو كيما هكا. شوفوا لي الحشو تاعي كيفاش تلم ولا كيما نقولوا معسل. حطيته كيما هكا de côté، ودروك نروح نجيبو ديول نتاعنا. شوفوا بنات، انا نستخدم ديول سلطانه، ما نكذبش عليكم، عجبوني بزاف. شغل الحبة كي تقليها تجي مقرمشه، الحاجة الاولى. الحاجة الزوجة ما يجيكمش معجن، parce que والله الا كاين نوعية نتاع الورق نتاع الديول كي ديريها كي تقليها وتاكليها تحسي هكا بلي ماشي طايبه من داخل، وكون ديريها شد ديريها هي نوعية تاعها كيما ما يجيكم معجن من داخل، و même تاني ما يتكسر ما يتفتت ما يجيكم يابس من داخل، parce que راه كاين واحد النوعية نتاع الديول، يعني راكم تعرفوا ما نحكي لكمش، يجوا يابسين ويجوا يابسين ما تقدروش تسيباريو الورقة على اختها. donc حليت الورقة نتاع الديول تاعي كيما هكا، طويتها بهذه الطريقة، ونديرو la farce تاعنا كيما هكا في الوسط، نشكلوها بهذه الطريقة على شكل حربوش. donc تحبوا البوراك تاعكم يجيكم كبير عمروا la farce، تحبوا يجيكم moyen ديروا moyen، تحبوا صغير ديروا نص حبه نتاع ديول. نديرو شوية نتاع الفرماج كيما هكا ونبلعوا les côtés بهذه الطريقة، ندوروا الحبة تاع الديول تاعنا كيما هكا، زيروا عليها غاية وزيدوا دوروا الخطرة الزوجة والثالثة، بقاو دوروا حتى تبلعوا الحبة نتاع الديول تاعكم كيما هكا. يعني راهي طريقه سهلة وبسيطة. وهنا ندهنوها بشوية تاع البيض، sinon تقدري ديري شوية تاع الماء مع الفرينة قد ما تلصقوا الحبة نتاع البوراك نتاعكم. وشوفوا لي الشكل نتاعها كي خرج شباب. دروك نعاودو نديرو واحدة اخرى مع بعض نفس الطريقة، نجيبو الورقة نتاع الديول نتاعنا نطوها كيما هكا بنفس الطريقة، ونجيبو شوية من الحشو بهذه الطريقة. بالنسبة للحشو تنجمي ديري viande hachée، تنجمي ديري poulet haché كفته تاع الدجاج، تنجمي ديري thon، تنجمي ديري بطاطا مغليه مع ال thon، كيما تبغي نتيا، يرجع الاختيار لك. حاجة باينة كل وحده والذوق تاعها وكل وحده والمقدور تاعها. اكيد يعني انا نمد لكم افكار وانتم تقدروا تبدلوا كيما تبغوا، تسمى ماشي ليق تتقيدوا بواش عطيتكم انا، parce que كل وحده واش يكون عندها متوفر في الدار. درت له كيما راكم تشوفوا شوية نتاع الفرماج وعاودت طويتهم في les côtés وعاودت دورت البوراك نتاعي كيما راكم تشوفوا. وهنا خاصكم تزيروا غاية باش البوراك نتاعكم يجيكم شباب في la forme نتاعه ويجيكم مزير ومن بعد ما يتحلش معاكم في المقله. دهنتها بشوية نتاع البيض ونبلعوها غاية كيما هكا. وانا هنا كنت كملت كامل ال quantité، وهذه هي الكمية اللي كانت خرجتها لي. كاين اللي درتهم 6 كبار والاخرين درتهم شوية في ال moyen هكا، تنجموا تقولوا درتهم 10 cigares في ال moyen. كنت درت وقيله 12 حبه ولا 13 حبه. هنا في زيت تكون سخونة نديرو البوراك تاعنا يتقلى ونقلبوه هكا باش يحمرنا من les deux côtés حتى يدينا هذا اللون الذهبي ولا هذا الاحمر. شوفوا هنا كنت خليته في ال papier تشرب لي غاية ديك الزيت، كيما نعرفوا انه البوراك يشرب بزاف الزيت، تما خاصنا نشفوه غاية في ال papier ونقدموه بهذه الطريقة. وهنا كان الاذان اذن وانا عادك راني نصور لكم في الفيديو، هيا عطيتهم النص وخليت النص، خليت معاكم حبه باش تشوفوا لي البوراك نتاعي كيفاش جا مقرمش وجا معسل وجا بزاف بزاف بنين. هذه هي الوصفة، ان شاء الله تكون عجبتكم ونتلاقاو في وصفات واحدة اخرين. سلام.